السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا عن الباي والأخبار الجديدة والتحديثات المستمرة في الباي نتورك. لو أنت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل خبر جديد عن الباي نتورك. تابع معانا الفيديو للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد. في عالم كل شيء فيه بيتغير في لحظة واحدة، بتقسم الزمن إلى قبل وبعد. ولما نوصل ل 22 نوفمبر 2025 العالم المالي هيتقسم لنصين. النهارده هتفهم ليه النظام الورقي مات، وليه شبكة باي طلعت في اللحظة اللي لازم تظهر فيها، وليه تصريح الفريق الأساسي إنها لم تصرح لأي فرد أو منظمة في الصين مش مجرد تسريح بل جزء من التحول العالمي ده. معنى اليوم الفاصل 22 نوفمبر 25، اليوم ده مش تاريخ عادي، ده اليوم اللي النظام المالي العالمي اتقفل عليه باب واتفتح باب جديد. ما الذي يحدث في هذا اليوم؟ أكبر أنظمة المال في العالم أغلقت بالكامل، انتقالها إلى معيار أيزو 2022. سويفت وأنظمة احتياط الفيدرالي والبنك المركزي الأوروبي وبنك إنجلترا، شبكة البريكس، صك صندوق النقد الدولي، كلهم تحولوا إلى لغة واحدة، لغة شفافية دقيقة لا تقبل التزوير ولا التلاعب. يعني إيه ده؟ يعني مفيش رسائل مالية ضبابية، مفيش تنسيق قديم، مفيش أعذار تقنية، كل معلومة موحدة من المرسل إلى المستقبل إلى نوع الضمان إلى كود الأصل. النظام الورقي انكشف، الأمراض القديمة للنظام المالي بانت. ليه نظام ايزو 2022 اغلق النظام الورقي للابد؟ الترميز بيكشف الوهم. الودائع الرقمية هي نفس السندات الورقية، لكن على شاشة مدعومة بالديون 100%، مدعومة بالذهب 0%، التزام على البنك، محملة برافعة مالية، مبنية فوق نظام منهار. ايزو 2022 عمل ايه؟ كشف كل اللي كان مخفي: إعادة الرهن داخل البنوك، الضمانات الاصطناعية، الرافعة المالية، فجوات احتياطي البنوك، مشتقات بلا غطاء، سيولة مش موجودة أصلا. كل حاجة بقت شفافة، كل خدعة بقت مكشوفة. وبكده النظام الورقي مات رسميا، مش محتاج إعلان، محتاج بيانات فقط. وده اللي ايزو 2022 قدمته: دخول النظام المالي الكمي الكيو اف اس. بعد ما اتقفل الستار على النظام الورقي بدأ يدخل نظام جديد، النظام المالي الكمي الكيو اف اس. 109 دولة في البريكس اعتمدت صك مدعومة بالذهب. الاكس ار بي بقى العمود الفقري للكيو جي ال ار. ستارلينك بينقل بيانات ال 3 دي للطبقة ال 5 دي من التحقق. ذكاء اصطناعي بيقيم نية كل معاملة قبل ما تتنفذ. احنا مش بس في تحول مالي، ده احنا في تحول حضاري. ليه شبكة باي اتبنت في صمت؟ وليه اتبنت بالطريقة دي؟ وليه ظهرت في نفس الفترة اللي العالم فيها بيتحول بالكامل لنظام مالي جديد؟ لأن باي مش نظام دفع عادي، بنية تحتية بشرية، بيئة تصويرية، نظام تشغيل، منصة قيم، شبكة توثيق وهويات، شبكة حوسبة موزعة، معيار حوسبة، معيار مراسلة داخل شبكة واحدة. وده بيخليها متكاملة مع عالم ايزو 2022 الجديد، مش بديل عنه. خلي ده في ذهنك كويس، لأول مرة في التاريخ البنية التحتية للمال بتتغير، وفي نفس اللحظة بتظهر شبكة بشرية عالمية قادرة، مش شبكة مضاربة ومش توكن معمول للبيع، مش اي سي او، لكن نظام حضاري كامل قائم على باي نكسس، باي اب ستوديو، باي اي اي. ايزو 2022 اكثر من 500 الف عقدة، اكبر شبكة كي واي سي بشرية في العالم، اقتصاد قائم على قيمة المجتمع، نظام بيئي لا مركزي حقيقي، العلاقة بين المجتمع والكورتين في نظام مالي جديد. وهنا بنرجع للتصريح اللي الناس كتير فهمته غلط: لم نصرح لأي فرد أو منظمة في الصين، في نظام مالي عالمي بيتحول، وفي عالم بقت البيانات فيه شفافة بالكامل.
وفي عصر انتهى فيه الصفقات السرية والتمثيل الوهمي. يبقى لازم العلاقات بين الكور تيم والمجتمع تكون واضحة. مسؤولية الكور تيم هي التطوير التقني، البلوك تشين، الأمان، البنية التحتية، الأنظمة الأساسية. المجتمع مسؤوليته إيه؟ التنمية الاقتصادية والتعليم والنظام البيئي والسعر العالمي GCC وتشغيل السوق الحقيقي. يعني الكور تيم ما بيمثلش المجتمع، والمجتمع لا بيمثل الكور تيم، لكن الاتنين بيبنوا مشروع واحد جنبا إلى جنب. التصريح كان حماية مش منع، تنظيف مش تضييق، عشان في عالم ايزو 2022 مفيش مجال لتمثيل زائف، ولا القنوات غير رسمية، ولا الأشخاص تقول أنا ممثل الفريق. ده انتهى خلاص عالميا، مش في باي بس. ارتباط باي مباشر بالتحول المالي العالمي. بعد 22 نوفمبر 2025 النظام القديم بقى مكشوف، مفيش أسرار مالية، مفيش أرقام متخيبة، مفيش تجميل محاسبي. وده بيفسر ليه باي اب ستوديو بيدمج بيانات ايزو 2022، وباي نكسس او اس بيعتمد معيار موحد، والاي اي داخل باي بيفهم الرسائل المالية. البنية التحتية بتاعت باي تعمل متوافقة مع الجيل الجديد للمدفوعات. باي مش عملة، باي طبقة اقتصادية كاملة، طبقة هتقدر تشتغل فوق النظام المالي الجديد زي ما الانترنت تشتغل فوق الاي دي والتي سي بي. لما النظام الورقي يموت، ايه اللي هيحصل بعدها؟ او ايه اللي هيحصل بعد كده؟ كل افلاس بيبقى شفاف، كل فجوة سيولة بتبان، كل مشتقة مش مغطاة بتظهر. النظام المالي بيبقى معتمد على أصول حقيقية مش ديون. البنوك هتتحول لمزود خدمات مش صانع سيولة. الأنظمة المجتمعية زي الباي هتتنقل لدور أكبر، بناء القيمة الحقيقية. في لحظة انهيار النظام الورقي، البنية التحتية البديلة لازم تكون جاهزة، وبي آي كانت بتتبني عشان اللحظة دي. الخلاصة الذهبية ايزو 2022 كشفت الحقيقة. الكيو اف اس جهز البديل، النظام الورقي انتهى، والعالم داخل على عصر بنية تحتية جديدة، تكنولوجيا بشرية وكمية. وشبكة باي هي أوضح مثال لنظام حضاري جديد مبني من تحت لفوق، من المجتمع نفسه، بمنطق الشفافية وبمعايير عالمية، وبدون ممثلين مزيفين ولا مضاربين ولا سيطرة رأس المال. في النهاية جملة الختام، لما التاريخ يتكتب هيتقال إن 22 نوفمبر 2025 كان يوم النهاية، وإن باي كانت بداية جديدة.